سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. فيا أيها القارئ مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا بريئا ولداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. فما ظنكم بالنجل عند جزائه، أولئك أهل الله والصفوة الملا. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. أسعد الله مساءكم أو صباحكم على اختلاف توقيتكم. حلقة جديدة بحول الله وقوته في دراسة علوم التجويد والنغم الصوتي والمقامات الصوتية. يقدمها لحضراتكم سمير عبد الغني، معلم التجويد ومدرب المقامات الصوتية. هيا بنا نفتح المصاحف على سورة الإنسان الجزء 29. على الله توكلنا، ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن ننسى أننا سنقرأ برواية ورش استجابة لبعض أهلنا في المغرب. بسم الله الرحمن الرحيم. البداية كما عودناكم تكون على القرار والمقام البياتي أو ما يسمى بالمقام الحواري. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. المحافظة على القراءة بالتحقيق، وهي كالإيقاع الزمني المستعمل في التلاوة ينبغي أن تكون عالما به. فكل حرف أنك أستك وتشد هذا الأستك. فشد الحرف أو طويه، أو هناك لفظ يعني اللهم ذكرني يتمط الحرف، يتمط معاك، حرف بيتمط معاك. إن الأبرار يشربون منك، شوف من، بسمع ناس تقول لك من كأس كان مزاجها كافورا. هناك من يقول راء يوم حاطط همزة، لا، ممنوع. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يفجي، حرف الجيم له صفات، منها التعطيش، ويخطأ البعض ويقول يفجج. إذن يا أخي، ما الفرق بينه وبين حرف الشين؟ لا، ما زلت على القرار ومقام البيات. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. حرف التاء والهمس وحرف التاء. يخطأ من يقول مستطيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. سأصعد الدرجة الرابعة لقراء الرصد مع التلاوة رقم رصد على ورش. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها
مقام الحجاز، يوفون مقام السكة، مقام السكة، يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام. هذه الآية يعني بإحساس القارئ ويطعمون الطعام إلى حد ما سأقرأها بالشجن وبمقام الصبر والحزن، كأننا أسأل الله عز وجل رجاء، اللهم اجعلني يعني ممن يطعمون الطعام وينعمون على الفقراء من أجل إنما نطلبكم لوجه الله. وقد كان أبو بكر أعتق سيدنا بلال، كل ذلك لوجه الله، فر الله سيك. مقام الصبر بقى تزيد بقى إيه؟ مقام الصبر حاول تركز معايا. استحضرت النغمة، استحضرت النغمة، اصحى معايا يا أستاذ، اصحى، ما تنامش. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. اللي بعدها دي بقى، اللي بعدها أخد عجم وأفرد صبع. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. سأستكمل صبع. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. تفخيم الغنة. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. لا تقول عبوسا قمطريرا، لا. المكافأة فوقاهم نهوان. أحسنت، أنا أشعر أنت يا من قلت نهوانت. تبقى قارئ فنان، ما هو اللي بيقرأ بالمقامات ده فنان، بيقرأ بمدفع. وأنا ينفع أكل صينية بطاطس وفراخ وأحط كده أي توابل أي كلام، فلفل على شط على عكها؟ لا، فنان. القارئ الفنان هو اللي يعرف الفن تشكيلة صح. أنت مصوراتي، قارئ القرآن أنت مصوراتي. فهنا ينبغي، أنا مركز مع التسريح قال يعني، فينبغي أن تكون يعني زي ما قلت لك تطويع المقام للآية، اوعى العكس. اهو شوف بقى ايه، فوقع المكافأة فوقعهم، لا تقرأ بورش تقليل أو فوقعهم الله شر ذلك اليوم ولقيهم نظرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. عفوا. فوقيهم الله شر
وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. تمام؟ متكئين فيها على الأرائك متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. مقام الرصد. تمام؟ متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. مقام السيكة، أو في الأصل هو يعني يسمى بمقام الهزام، لأن مقام السيكة بيبقى فيه من جنسه رصد، يعني رصد بقى في الهزام يحول لمقام السيكة. تمام؟ ودانية أحسنت. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب. مقام الحجاز. وأكواب كانت قواريرا من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. ويسقون فيها مقام السيكة بنوع لأن هنا مقام السيكة مقام انتقالي. فأنا بصف كده أهل الجنة، ده بياكلوا، ده نايمين متكئين، وبعد كده ودانية عليهم ظلالها. الشجرة هي الحاجات عندهم، يعني أنت بس نفسك في تفاحة بتيجي حاجة عندك تفاحة، خلي بالك بتيجي حاجة عندك مش أنت اللي بتروح لها. ودانية دانية قطوفاء وذللت قطوفاء، متذللة ليك. أهل الجنة لازم تعيشهم، لازم تعيش الناس. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب قوارير. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا. تمام؟ ويطوف عليهم ولدان مخلدون. رجعت حجاز تاني. إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. جاءت ايه نهاوند تاني. تمام. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق. عجب. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقيهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. لما أمهد بقى الختام، إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. مثلما بدأت مثلما أنهي أصول القراءة التي لا تقبل النقاش. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. أدعو الله عز وجل وأسأل الله أن أكون قد وفقت ولو في توصيل معلومة واحدة. لا تبخلوا لا علينا بالدعاء وبمشاركة الفيديو وترك ما تيسر من التعليق. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. كان معكم سمير عبد الغني، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.